شنو هو؟ عاوتاني باك ما خلاكش تخرجي. واسيل هادشي راه بزاف بزاف، وصافي هادشي بزاف عليا. واش با سفيان، انا خويا. انا ليا خويا. الله يحفظك، تما كنت هي مشي هو هذاك. خويا راني حاقط، طالع عليا الدم، راه خلع الله وصافي ولد عمي. دير بالك والو ولد عمي يا صاحبي. والدريه اللي كنبغيو باغي نتزوج بها. مالها؟ فين ما كنبغي نخرج معاها كتقول لي با با با، وانا ما فهمت والو. وانا راه خاصني نخرج معاها باقي لي وقت، وانا نهار با هادشي بزاف. ودير شي حل، شوف دير شي حل تلقى. كيدور لي واحد الحل في دماغي، كيبان انا عطب باباه يشد الركنه باش نولي نخرج انا وياها. صافي عطبي وما تقتليش. ها؟ عطبي وما تقتليش. ياك؟ غتولي قاتلي، تولي غادي للحبس. لا ما تعطبيش هاد الركنه وتلقى راحتك. صافي حيد اخويا، سير انا. يلا سير الله حيد. نعطبو ما نقتلوش، هو الحل. فقال صلى الله عليه وسلم. واخا تشرب بعدا هاد الكويس ديال اتاي، واخا تا ما راشقاش ليا. نجيب تقادة، مالك تاني؟ والدري ماشي شحال يدور يدور، امي انا غادي ما عرفتو فين غادي. شوف هذاك انا شك لعبه عليه شي وحده. يا ودي الله يهديك، اش لاعبه عليه؟ تا الخدمة ما خدام. وترى ولا مطلوبين الرجال. ياك؟ والله العظيم انا كون جا ما بغيت والله. نضحك معاك. انا بصح. ويلي على الراجل. لا نضحك معاك. ونعس الشيطان، نعس الشيطان. قلبي الناس. وليد. يلا ها. لا عمرك طويل وليدي، الله الله يهداك ولدي، الله حنا كنهضروا عليه. ريح ريح. شتك حاتي على ساقك وغادي فين غادي بالسلام؟ ونمشي نعول على راسي انا صافي. علاش تعول؟ شي جديدة ولا ازمون، شنو نعول انا على راسي؟ ميت بالجوع، ناس بان لي ما كاين ما ناس يدار. بالزنقه. لا هو كتشرب خدمة ما كاين ما يدار. غادي زينة. ام احسن كازا ولا جديدة وازمور؟ ودفعنا السيفيه تاعنا حتى واحد ما بغى يخدمنا هنا. وتما دغيا تهبط من الكار تخدم. عيطنا الدري قال لك غتجي تلقى خدمة مضمونه. اش عامل ولا وزير؟ وانت تمشي على السيكوريتي ولا شي حاجة. المهم نخدموا نعاونوا ندبروا على راسنا. حنا قلنا لك وتدوز تريح اختك لمن غادي تخليها، تدوز تريح حدا اختك وقابلها وشوف اش خاصها. اختي غتبقى في الدار، ملي غنتزوج انا غدا ولا بعد غدا غتمشي معايا للدار، غتبقى في الدار هي. ديجوا الجواج. ها من دابا تا خدم بعدا، عاد بان لك الجواج. ما عرفتش انا هاد الاولاد هذا ديال هاد السن هادي باغيين اسيدي يتزوجوا قبل ما يخدموا، وخدم بعدا. المهم نخليكم. قررتي صافي؟ صافي غنمشي. يا سيدي الله يرضي عليك. نشوفوك. صافي دابا اللي نويتيه هو اللي نويتيه. الله يوفقك وليدي. نمشيو نعاولوا على راسنا. بيناتنا التليفون. راسي. صمم ما شاك فيها شي واحد. اش قلت لك؟ راه يدور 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 يقول لك باغي نمشي باغي نمشي باغي نمشي، ها هو مشى وخلى اختو. والرجال مطلوبين في دار بيضاء. هو انت كتشوف. صغار ولا كبار، بغى يمشي هو يجري. ودي الله يهديه وصافي. شرب شرب اتاي شرب. بقى ما قاد على اتاي، انا خلينا نتفرج هذا الماتش. ودري. مالك اش كاين؟ غنمشي ندبر على راسي، غنمشي لجديده ولا ازمون نخدم. يا ودي يا ودي، كازا كاملة على قدها، ما كفاتكش بانت لك جديدة ولا ازمون؟ ما لقيت لا خدمة لا والو، كنت فعلي مسيفيات ما بغاوش يخدموني. سير اليوم غدا. راك تافك اللي باردين، راه المشروع كلك مشيتي تتخدمتي مع البناية ومع الصباغه، مالك ماشي خدمة؟ عيطت لواحد السيد في جديدة قال لي جي تلقى الخدمة موجودة. وي قوات هذوك الناس اللي تما. خاصني باش نركب دابا. والكار سير عند الكار. وفين هي الفلوس؟ وانا مالي خويا؟ انا كسب فينا شي 4000 ريال تنجي نعطيك. 4000 ريال هي اللي عندي، خدمت فيها عند الماء باش نصرف على والديك. شوف كيفاش ديري لاحظتك اخويا. هكاها من ان شاء الله تخدم اصيفطها، راك تعرف وفاكاش. الله يحفظك ليا خويا. يا طريق السلام. الله يحفظ الوالدة. تهلا فيهم حتى بعدا اللي راجل. عول عليا انا اللي مرا نتهلا لك فيها. كاين ولدو انا صرف ليا البريد. ناري الصاك مشى ليا. أوه. صافي مشى الصاك، يجي الصاك حيد. شوفوا نعيطوا للمعلم. والو انا معلم راه جيت انا في ازمور دابا، جاي دابا. يلا انا نتسناك، يلا حيد. خذ خدمة نسال فيها الله يدبروا لنا راسنا. والله جاي. لا معلم، سلام. خير خير هاني شنو ثقيلة. الكار معلم الله الاول عطل. والكار تبقى ديما معطل. اش غنديرو؟ غنصبرو. النهار الاول زعما. احنا جايين من كازا باش نخدمو في ازمور. دابا شنو فين وصل؟ صاك انا نسيتو في الكازا ومول الكار مشى. خدمنا بكري. واش غدير؟ لا يلا نهار زيد زيد يلا. بس من هنا هنا 120. نرجع شوي لور. هنا 29. بالعبار ناضي. انا الكاش وين دغيا؟ الرابعة. ماك حيد حيد دوزات، حيد دوزات، حيد دوزات. باش تقيلة صح. يجي باطون غير. شوف انا غنمشي عند الباطون. نمشي عند المقاول. هذا راه ولا الباطون، انا غنمشي عند المقاول. احنا غاديين. السرية ديالك كملنا نخدموا على السرية ديالك. ما كتسمع لي الصوار وراه كملنا البلاكه الثانية الله خلينا الزداد. ها هي خلصت نهار كان على لي اكثر. ما تخرج هذا الاسماء ولا جديدة باش دير شده وسير بحالك. ما باغيش فلوس ناقص من فلوسكم كاع تنقلبات في الزنيزه. دابا نطالبك باش تخدم معايا. سيروا نتوما وليتو باغيين تاكلوا بلاد. وين ابو حمد؟ وانا خويا حاشينا خويا كنخاف دابا نخرج لهم اول خير. واخويا راه مضروبة فيا تيسير شي في هاد البلاد. انا خدام واحد المسافر بعدو جينا من كازا باش نخرج. عرفت نجار باش خدمنا. نقول لك السيمانة كاملة وانا خدام. شحال الفريق؟ الفريق؟ الفريق. الفريق راه كندبروا عليها في الصباح، الفريق ناخذوها ما يكون خطره وكذا. ناخذوها زيت العود. ما بالي الا خدمة الاولى بالاسبوع. وانت راه اصلا البلاد ما فيها والو. وهذاك النجار يقول لي 1000 ريال اش غندير؟ يقول لي انت اش غدير 1000 ريال؟ بلاتي راه نحتاج ليه. لا لا وجهك قلت لي اخويا ديال الفريق ما باغيها. انا قلت لي يعني ما تبدلش خليك ابو حماد. سير اخويا اش غنقول لك هاد البلاد هادي وانت سير هما الحبس الله يعطيك. خويا السلام عليكم. هو ياسين اخويا. هو ياسين. وين؟ خويا بغيت نسولك لحظة، جا واحد خونا كيقول لي ايفان. كيبيعوا ويشري في داكشي ديال الزطله ولا ما عرفتش كيقولوا ولا. وانا جيت من كازا باغي ندبر على راسي. سير جيب لي كوجي ميكا. شيري هاي ميكا جبت، عطيني شوية. خذ در شوية يا صاحبي، شي نادي كاين. هبط حقق. بقى شير شباب. عاد خونا كيقول لي ايفان كيبيع زطله ولا ما عرفتش كيبيع هنا. لينا عندو ضحك لينا عندو. ولا شير. كيدير ولادي يا صاحبي، غادي سمعت هادشي يا صاحبي. فخ. فخ والو هادشي يا صاحبي. شباب شير. لا دينا عند خونا ايفان. شكون؟ ايفان ولا ما عرفتش. لا. كيف عاد مني؟ الدار باقا بعيدة صاحبي. الدار سميتو. قلت لها سولت لك الدري، واحد الدري قال لي الدري ياسين تلقاه في الدورة. شي سولتك هنا صاحبي. يلا. الطريق باقا طويلة صاحبي. يا ياس الدار فين يا صاحبي؟ باقا بعيدة الدار. يا صاحبي. فين شنو هو؟ هي هادي فيها جوج. هاد جوج ولا ثلاثة شحال؟ هذه متى بعض الدراري شو تكينا نسيسو الحجة. غير هادشي اللي عطا في المغرب، هذا هو عايشين هنا في هذا المجتمع، كاين الوزينات الخدمة جايدين، اللهم يتقاقبوا وعطيو البشر. انا بغيت نقول لك يعني كثر من السيليسيون، واخا كيبرزطونا بالليل ما هانيه غير كثر. دابا ما معايا دابا يجي ندي السلعة دابا. عاد نجي من شي 120 كارطونه ولا 200 تسمى كارطونه. 120 تو انا مسطي، انا كنجيب 120. ايفان عاد ايفان شنو؟ تاش من ندخل اسكت. ثاني معاك. ما تبقايش معايا تجيب والو الصح يا هو الصح هو العيد الصح. فين هو؟ السلام عليكم. السلام السلام. وصاحبي لا ماشي زاوية اللي جاي تدخل دابا شي لعيب مكاش. هذا كيسولك. اش باغي؟ انا غادي في حالي هادشي. دوز ريح. سلام دوز ريح. هو ايفان. انا هو ايفان. وراه صيفطنا لك واحد الدريه كتبيع زطله. كنبيع زطله؟ زطله ولا ما عرفت كيقولوا لها. دابا جيني من الاخر شنو باغي؟ خصنا نبقى ندبر على راسي. باغي تدبر راسك، اش بالك في هذا شعيب؟ جرب الا خدم هو هذاك ما خدمش. شرب عسكر. لا ما كنبيعوش الزلطه. هنا راه السيليسيوم بوفا جميع انواع المخدرات كاينين. تنبيع كل شيء، انا عطينا فلوس. كنت خدام واحد النجار دار لي 1000 ريال، 1000 ريال ما دار لي والو. هذوك اكثر من 1000 ريال. صافي اللي معاك غير فلوس. عرفتي اش غدير؟ جرب هاد النوبة، وكل لا سقطتي في امتحان راه عارف. لا غنموت انا عارف داكشي. ايوا حدا راسي عارف راسي. خلاصه ما تشد. عطي شي حاجة قليله باش تجربي بعدا، حتى لا خدم عاد هذيك الساعة عطاك عطية. بلاصة حدا المدرسة غتشدها، جيت lycée غتبيع تمايا. صافي. مع وقع الدخول ديال المدرسة ديال الدراري. صافي مشيت ثاني معاك. 300 الباطا. ثاني معاك اصاحبي. عرفت اش غدير؟ غندير. الدراري المرة الاولى دوقهم، فهمتي؟ باش يوليو ما يقلبوا عليك. حقا. يجيو حتى لعندك. دي معاك المعجون مشطه ومشكلطه، مشطه ديال 10 دراهم ومشكلطه ديال في الاول دوقهم، ملي غادي يتبلاو يوليو ما يجيو يقلبوا عليك. عقل معايا مشطه ومشكلطه. صافي 310 دراهم. صافي. صافي مشيت. نوطي الصاك. بلاش عرفتي لا حنا ما جبتيش لنا الفلوس وما لقيناش كتخدم مزيان، حنا راه ما غاديش نبقى في الفريق، حنا راه غندفنوك دفنوك حي. انت لا ما تخافش ليا. ما عارفش راسو مع من هذا. نوض الديب هذاك يهضر معاك. زيد. عمر مضبوطة. ريح. اسمعني غادي نجربوك بالسيليسيون والمعجون. صافي مرحبا ثاني معاك. بالمشطه ومشطه. ثاني معاك ايضا. دير اش بالك؟ جربي غتعطي 20 بواطه. ما قال لي والو، اش بالك شعب اكثر؟ عطي شي كارطون، عطي جربي ديك الساعة لما ما دار والو راه الدراري يجيبوه حتى لعندنا هنايا، حنا عارفين اش كندير. تسمع. صافي. يلا. صافي، سير وجمع راسك وحدا راسك، تشرش. لا صافي. تشرش موالي الوقت. قمعوا في ولي ولي يسحق. اجي اجي ديك البالوكه، اجي اجي. فين هاد الغبرة؟ ماشي هو هذاك، تجمع راسك. انا واقف في الوالده وليت كنصلي، ما كندير والو انا. انت شحال الساعة دابا؟ ما عرفتش. وراه 2:30 ديال الليل. ممكن. حنا نصلي. كاملين نقلبوا عليك. وكنت غادي للدار انا. كاين شي صلاة دابا؟ كنصلي كنصلي. انت كتصلي انت؟ ندير والو. صوت عليا. لا لا. هاد النهار اصاحبي ما فين دبرنا على والو. هاد النهار اصاحبي جايبنا بنبيعو ولا شي حاجه، نمشيو ندبرو على راسنا. شاف هو ما عيط ما والو. مشكلة والله مشكله. دبرو على راسنا اصاحبي، نمشيو غير نعسو. فين اشي صافي صاحبي، عندنا سخون. زيد الصاحب، زيد درجه كتفرج. اكثر بينا كاين وقت اخويا قرب شي جوج، الله يحفظك. طيب من مزيان، الله يحفظك. هاي الدور، هاي زيد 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 الصح، زيد هاي. بخير. بخير، الله يحفظك. واش هو قربان؟ اي انا هو قربان. هذا الدرب راه كلشي كيتشكى منك. علاش كندير اخويا؟ راه شوف، انا راه غنصحك لله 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 الله تعالى. سيد كمل، كنسمعك. انا ما بغيتش نبقى نشوفك غادي في هذيك الطريق، وراه لقيتك واحد بنت الناس اللي غتجمعها وتجمع حتى راسك وليدي وتحيد من هذه المحنه. يحفظك. وهادشي اللي غادي فيه راه ما خدامش لك. الله يحفظك. ورجع ليا. الله سبحانه وتعالى. صافي. راه الطريق هي اللي دايما لك وليدي. صافي اخويا، انا من اليوم ان شاء الله غنحيد هادشي. المهم انا راه غادي نمشي للدار غندوي معاها، لقيتها في الدار راه غنقول لها راه هو راه لقيتك واحد ولد الناس، هو راه جمع راسو وهذيك. صافي، هذيك الساعة راه غادي تدوز عندها في الدار. عطيني النمرة ديالك باش خذ النمرة عندي، خذ النمرة عندي. قول لي. قلت منور، وين انت يا في الدربال؟ قيد لي النمره. ها هي النمره. المهم انا راه غنمشي غندوي معاها، باش ما كان غنقول لك. الله يرحم الوالد. صافي. الله يحفظك. يلا، لان عليا راه غنديرو انا. صافي، الله يحفظك ليا خويا. الله يعاونك. مشكل بلان يجرك في بلان، حنا فاهمين والو صح. انت تقول يجي من الالمان، تا هو مقبل وحنا نتسناو فيه تا هو. حتى كيكون شي شمكير. علاش ماشي شمكان؟ ايوا حتى انا ما لا لا لا، صافي تخص براسو تا صافي، راه حتى كان كيطير مع الطيور هذا. راه كون ما جيت عندو دويت معانا وقلت له راه لقيت لك واحد بنت الناس. كون هو ناوي المعقول. كون جا الجعر. هو ناوي المعقول. لا لا لا، صافي دويت معاه، وراه قلت لك دويت معاه. جا مع راسو. وهي انا نصوني لك. ضبط راسو. صافي كوني هاني، راه دوينا، راه كلمة واحده انا. صافي، حنا نشوفو هاد قالسين تا شكون جاي من الالمان تا وتما الصباح وتا تلبس السروال، تا قهرتينا تا انت. غتلاقى ليا مع اليسا تا جي. راه صاحبي راه باغي نمشي تا هنا صاحبي، راه عندي ماشي لا ما يدار صاحبي. يلا بالي صاحبي، تا انا جاي. فين؟ انا ما شفتكش، انا ما شفتك. فين انت؟ فين انا بلاصة؟ يلا بالي بالي. مخلوعه حشمانه. يعني جاني حداك اصاحبي وخلي صافي حي. تكون جاي لينا من السوالف ترى بخدمه. حتى قهرتيني بهاد الخدمة تا اللي شافك يقول لي خدافنا ناصر وحتى حنا. عارف ندبروا على راسنا دابا، ديك الطريقة خرجنا منها. راه الدريه راه جبناها لك، ماشي دير فيها ما باغي، انا نقولها لك. لا صاحبي، ما كتهدرش لبنات. انا والدي، انا كلشي راه تعرف، عارف. عارف اللي كاين. تزع عليا وهادي وراه راك عارف راه شي. صاحبي انا راك عارف اللي خوك انا. انا اش غنقول لك؟ انا وحدي راسك. انا دابا اش غنقول لك؟ تيا ها هو دويتي انت وياه، تفاهمتوا مرحبا، ما تفاهمتوش اش غنقول لك؟ لا اله الا الله وصافي. راه مشيت يا حمزه، هاي لا نحيدو من هنا. ايوا عاودي شنو هي سميتك؟ سميتي ياسمين. مشرفين، سميتي السيم. انا ريحونا. ايوا اش غنقول لك؟ والله الا داك الدري حمزة ولد الناس لاقاني معاك والله. عرفتي كنت غادي في واحد الطريق، ما شنو نقول لك، كانش عاجباني. ايوا خاصك انت تجمع راسك وتطلع معايا في دار بنت الناس. ضروري. باغا تشري ليا صراحة معقول حسن من ضروري. ديك الطريق اصلا ما عاجبانيش انا، ومنين لاقاني معاك دابا هذا صافي. خدام بعدا؟ خدام، ضروري نخدم. مزيان. كلشي زين، اش غندير؟ نسلك وصافي. هذاك الشيء اللي كاين. انا نمشيو نضرب شي دوره ولا خليو حتى 8:30 بحال هكاك ديال العشية، حيت خويا فهمتي. صافي مرحبا، يلاه نمشيو نزيدك شوية ونمشي. مرحبا. صافي قلت لي مع 8 نتلاقاو في القهوة ياك؟ نمشيو نتلاقاو في شي قهوة. دابا داز الوقت. الخدمة راه خدامين، الدار راه كاينة، كلشي كاين. أنا نقدر نطلع لدار كازا ندوي معاهم، نشوف الوالدة والوالدين ندوي معاهم، نشوف الوالد شنو كان نرد عليه. بقى بيناتنا شي ديالنا ما عندك. ضروري مرحبا. ديما معقول. اصلا ما كاين البلاد راه ما عرفتش شنو كاين، الحمد لله على الخدمة اللي في الطريق. هذا باش نمشي. انا جيت وين كنت جيت قبيل ما بقينا جالسين. ديما خوك خوك خوك، كتجي عندي تقول لي خوك. ترى شافوك هنا عشير. شي مشاكل اخويا، اش نقول لك اخويا؟ ديروا شي مشاكل اخويا. خويا كنت في كازا خدام بخير، سخن عليا راسي، جيت الازمور حتى كتشوف اخويا، لكن جا ظروف هنا. علاش هادشي كامل؟ جينا بغينا نخدمو. واحد خونا درنا معاه قال لنا بغينا نخدمو، قال لك راه جاية خدمة موجودة في ازمور، جينا باش نخدمو. جينا عندنا واحد النجار دار لي 1000 ريال، 1000 ريال ديالاش؟ واش ازمور عارفين فيه الخدمة عشير، تمخلي كازا وجي الازمور. وهي قالوا لي الدار صاحبي وما درتش براي الدار. دابا المعمول اش غدير؟ ونشوفوا لا خرجنا من هاد الحبس هذا راه نديرو شي معمول. ايوا الله يدير لك شي تاوين ديالك. اللهم امين اخويا، الله يحفظك لي. انت بخير؟ جاوبك ايوا اخويا كنت مضارب مع واحد خونا قال لك اللي فيه الغدر سر القبر. اكبر واحد في الحبس. اكبر واحد في الحبس. يلاه كير لا اخويا، هادشي اللي كاين اخويا، الله يدير شي تاوين ديال الخير. ويا الصبر والله. الله يحفظك اخويا. اخويا اش كاين والله؟ الله يصاوب ليك اخويا هادشي اللي غنقول لك. اللهم امين اخويا. الله يصاوب ليك اخويا. فرج علينا من الحبس هذا. اللهم امين. هادشي اللي تنخدمو وانا تنخرجو. الصبر اللي دار الله هي اللي كاينه. انت معاهم نخرج غنمشي لكازا direct تشوف وين ولا وين. انا غنمشي للحبس ولكن ما نطرش على البلاصة هادي. هاي مشكلة والله. هادشي اللي كاين. سيمو قلبان. وين الشاف؟ ما غتخرج تقعد. خويا الزين خليك اخويا راسك. يا الله يحفظك ليا، الله يديك تاوي الخير اخويا. الحياة شي زهرة هذيكم مصدعنا. شوفي شوفي بلاتي نشوفو. السلام عليكم. وعليكم. شوية عليك، شكون معاك؟ صافي دخلي دخلي خلي زيد زيد زيد. يلا كتبغي السمن والعسل. الوليد. نعم الوليد، اشنو هاد المجي هادي؟ شكون هذا الوليد؟ اش كتسول؟ شكون الوالدة؟ الوالدة ديالك وختك داروك السيدة الله يرحمهم. دابا عاد حداتي راسك ملي كنا نطلبو فيك تجلس. اش؟ اش جابك دير؟ انا باش تشوفوا الوالدة وشوفوكم. هذوك الله يرحمهم، وانا ما يمكنش يا وليدي نجلسك معايا في الدار، هذه راه مراتي على سنة الله ورسوله، زيدي حدايا. شتيها؟ نقول لك الوالد، هادشي اللي عطا الله ودي في السوق. نعم؟ الدنيا دواره الوالد. دواره. خليك الوالد. قدرت بغيت نعرض عليك ولكن ما لقيتش كيفاش. خليك الوالد. سير كاين لوطيلات هنا، جي الدرب هنا. خليك الراحة الوالد. امين اولدي. هذا ولدي كان هرب علينا مشى للزمور، قال لك ما عرفتش عنده، دابا ملي ضربوه بالحيوط عاد جاي لعندي انا. اشوف 5 سنين ديال الحبس، خرجنا من الحبس جينا باش نشوفو موين الدار، الوالد لقيناها ماتت، ما كاين انا اللي تبع ديك الطريق. ودي شنو.